مساء النور والسرور عليكم يا حبيبة قلبي، وحشتوني جدا جدا. أتمنى قبل ما نبدأ ما ننساش نصلي على نبينا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام، واللي ما اشتركش في القناة يشترك ويعمل لايك للفيديو لأن ده بيفرح قلبي وبيساعدني كتير. ويلا بينا نشوف حلقة النهاردة هيحصل فيها ايه. في مدينة القاهرة جوه شقة إلهام أم الدكتورة أمل، كانت قاعدة في بلكونة شقتها ماسكة كوباية عصير في إيديها وبتشرب منه على رواق. قربت منها بنتها ريماس، البنت المدلعة اللي ما بتفكرش غير في نفسها، ماسكة ازازة مانيكير وبتحط على ضوافرها بهدوء. قعدت على كرسي قصاد امها واتكلمت بغرور. كلمت بنتك علشان تعرفيها ميعاد الفرح ولا لسه؟ ردت إلهام ببرود. عامله لي بلوك ومش عارفه اوصل لها. كلمت مي صاحبتها واديتها ميعاد الفرح، هروح لهم كمان ساعتين علشان اكلمها واحاول اقنعها تبطل القرارات المجنونه اللي بتاخدها دي، وهو بالمره اعزم مي وامها على الفرح. ردت ريماس باعتراض. بصراحه يا مامي انا مش فاهمه ليه انت عاوزاها ما تسافرش الصعيد، هي اللي اختارت تبعد عننا وتعيش حياتها بالطريقه اللي تريحها، خلاص سيبيها براحتها. إلهام اتكلمت بنبره فيها شويه ضمير الام اللي لسه في جزء جواها. اختك غضبانه وزعلانه من اللي حصل يا ماسة، لازم نعذرها ونديها وقتها لحد ما تستوعب فكره جوازك من وائل وتنسى الموضوع شويه بشويه. ريماس ردت عليها بغضب وتعالي. هي اصلا ملهاش حق تزعل، واحده كانت فاكره ان وائل بيحبها علشان كان معاها في الجامعه، ولما اتخرجت واشتغلت معاه في مستشفى بابا الكبيره واخدت مرتب ما كانتش تحلم بيه، يبقى خلاص كده بيحبها. وبعدها قامت وعدلت ظهرها واتكلمت بغرور اكتر وهي بتتباهى بجمالها وشعرها الاشقر وبشرتها البيضة. ولما شافني في عيد ميلادها انبهر بجمالي وسابها وفضل ورايا، بيطاردني في كل حته ويترجاني نديله فرصه نتقرب من بعض. ولما اخيرا ردت عليه في شهر واحد كان جايب اهله وبيخطبني من حضرتك. وبصت لامها بسخريه وهي بتتكلم عن مشاعر امل. لو كان بيحبها بجد زي ما هي فاكره كان زمانه خطبها من زمان، مش كده ولا ايه؟ 5 سنين كانوا كفايه انهم ياخدوا الخطوه دي، بس هو ما كانش شايفها غير مجرد زميله في الشغل وبس. إلهام اتنهدت وقالت وهي بتحاول تهدي الموقف. امل صغيره ومش فاهمه الدنيا زي ما انت شايفاها، شايفه الامور بطريقه غلط، مش قادره تستوعب ان اللي زي وائل ده فرصه ما تتعوضش لناس زينا، ومن الغباء انها ترفض طلبه لاي سبب. ريماس قالت بانانيه وهي بتبص لامها. طيب طالما انت مقتنعه بكده رايحه لها ليه وتقنعيها ما تسافرش؟ سيبيها تتصرف زي ما هي عايزه. وكملت كلامها بمنتهى الانانيه. بصراحه بقى يا مامي انا شايفه ان قرار السفر ده احسن حاجه لينا كلنا، هي ووائل خلاص ما ينفعش يجمعهم مكان تاني. وقفت إلهام واتكلمت وهي بتستعد تطلع. ما تخليش غيرتك على خطيبك تنسيكي ان امل دي اختك، ومش هينفع تكملوا باقي حياتكم وانتم قاطعين بعض بالشكل ده. اتنهدت ريماس باعتراض ووش مكشر، واتحركت إلهام لجوه اوضتها علشان تلبس وتروح تزور بنتها اللي مستقرة عند صاحبتها. بعد مدة كانت إلهام قاعدة قدام إيمان والدة مي حاطة رجل فوق التانية بتعالي. بعد مدة خرجت أمل من أوضتها مجبرة على مقابلة والدتها بعد محاولات كتير وإلحاح من إيمان علشان تقنعها تطلع. وقفت أمل متصلبة بتبص قدامها في اللاشيء. في الوقت ده وقفت إيمان واتكلمت مع مي اللي كانت واقفة جنب أمل. بعد إذنكم هاخد مي ونقعد جوه في أوضتي علشان تاخدوا راحتكم في الكلام. وقفت إلهام واتحركت ناحية أمل اللي رجعت لورا واتكلمت بنبرة جامدة وملامح وش متصلبة. يا ريت حضرتك تتفضلي تقولي الكلمتين اللي انت جايه تقوليهم علشان تريحي بيهم ضميرك، لاني بصراحه ما عنديش وقت كتير علشان اضيعه في مناقشات عقيمه. اتنهدت إلهام وحركت راسها يمين وشمال بأسى، وقعدت وهي بتتكلم بنبره مهمومه. هتفضلي لحد امتى تعامليني بالجفا ده؟ وكملت بلوم. بتعاقبيني على ايه يا امل؟ بتعاقبيني على خوفي عليكم واني عاوزه اضمن لكم جوازات مرتاحه علشان اطمن عليكم انت واختك. بصت لها امل وقالت بألم وهي بتتألم من جواها. على حساب كرامتي ومشاعري؟ قد كده كرامتي اللي اتهانت ملهاش اي قيمه عندكم؟ جاوبتها بنبره صادقه. يا بنتي فهميني، انا وخايفه على بناتي من غدر الزمن. انا ربيتكم لوحدي بعد ما باباكم اتوفى ونسيت نفسي وضيعت عمري كله على تربيتكم. مرضتش اتجوز علشان ما اجيبلكمش جوز يضايقكم ويسبب لكم عقد تفضل ملازماكم طول حياتكم. علمتكم احسن تعليم لحد ما بقيتي دكتوره قد الدنيا واختك في كليه ألسن. من حقي بقى لما تيجي فرصه زي نسب دكتور وائل واهله ان اتمسك بيها بكل قوتي، وانا يا ماما ومشاعري والحقير اللي كان مفهمني انه بيحبني، وبعد ما خلاص قرر انه يخطبني في عيد ميلادي ظهرت له البنت الجميله
وقعدت تلعب عليه باسلوبها اللي انت عارفاه كويس، لحد ما ريل عليها زي اللهبل وجري وراها. ولو انت فعلا ام حقيقيه وبتعملي لكرامه بنتك حساب، كنت رفضت طلب جوازه من ريماس. حركت إلهام راسها بيأس وكملت كلام. للأسف يا أمل، انت بتفكري بمشاعرك وده غلط كبير. وكملت بقوة. الدنيا دي علشان تبقى قوية فيها وتحصلي على أحسن الفرص والعروض لازم تركني قلبك وتنسي خالص. ولو حسبتي جواز أختك من وائل هتلاقيه فيه خير كتير قوي، خير كتير قوي ليكي قبلنا كلنا. بصت لها باستغراب فكملت إلهام من غير ما تهتم نظراتها. أيوة يا أمل، لو حسبتيها بعقلك هتلاقي ان بمجرد جواز اختك من دكتور وائل ده هيعزز من منصبك في المستشفى. وائل وعدني انه مستعد يرقيك المنصب رئيس قسم في المستشفى وهيرفع مرتبك ل4 أضعاف. بصت لها بنظرة اشمئزاز وكملت كلام. انت ازاي كده؟ بيقولوا الام بتحس بوجع بنتها، لكن انا مش شايفه ده قدامي. جاوبتها بقوه وجحود. الوجع الحقيقي الفقر والغربه اللي انت رايحه ترمي نفسك فيهم يا دكتوره. ردت عليها بكل قوه. وانا راضيه بالفقر والغربه دول وشايفه فيهم راحتي، وكل اللي طالباه منكم انكم تنسوني وتخرجوني من حياتكم للابد زي ما انا خرجتكم. ويا ريت من النهارده ما تحاوليش تقابليني تاني، لاني مش حابه افتكر اي شيء يربطني بتجربه الخذلان المره اللي عشتها على ايدك انت والمفروض انها اختي. واتحركت لجوه بقلب متحطم، فقد الثقه في كل اللي حواليها. بعد ما خلص قاسم اجازته اللي كانت مدتها 3 أسابيع حوالي الساعة 9 الصبح بتوقيت القاهرة، كان واقف قدام المراية بيظبط هدومه وبيرش العطر على دقنه، وهي كانت قاعدة بتبص عليه بعيون مليانة شوق ليه. حتى قبل ما يبعد عنها قلبها كان مكسور من مجرد فكرة انه هيسافر، بس حاله ما كانش احسن منها كتير. كان بيبص على انعكاسها في المراية، كانت بتخطف النظر منه من وقت للتاني بحذر كأنها خايفة يشوفها، لكنه كان شايفها طول الوقت ومش قادر يحول نظره عنها. بعد ما خلصت تجهيز الشنطة خدت نفس طويل بصعوبة وقالت بنبرة مخنوقة: شنطتك جهزت يا جاسم. هو خد نفس عميق وراح ناحيتها، بص جوه عينيها وقلب حنية وشكر. تسلم يدك يا صفا، تعبتك معايا. هي هزت راسها وهي مغمضة عينيها شوية، بس هو سألها تاني باهتمام: مش عاوزة حاجة اجيبها لك ويايا وانا راجع؟ هزت راسها من غير كلام وبصت بعيد علشان ما تقابلش عينيه. حاول يقرب منها اكتر وسألها من جديد: قول اللي في بالك، شاوري بيدك على اي حاجة حباها وانا طلعها لك من تحت الارض ليكي. ردت عليه بصوت ضعيف وهي متأثرة: تسلم يا جاسم، لو وصلت حاجة اكيد هقولك. هو اتنهد بأسى وبعدين مسك كف ايديها ولمسه بحنية، بص في عينيها وكانوا خلاص هيضيعوا مع بعض في النظرات. قرب منها ومل بجسمه عليها، بس فجأة باتت خطوتين بسرعة لورا وهي بتحاول تهدي نفسها وصدرها بيعلى وينزل من كتر الشوق والتوتر. هي كانت عايزة اللحظة دي أكتر منه بس كبريائها منعها. قاسم حس بإحباط جامد بسبب تراجعها وبعد شوية عنها علشان ما يضغطش عليها. اتنحنح بصوت خفيف علشان يكسر الصمت اللي بينهم واتكلم بهدوء وهو بيحاول يعدي اللي حصل. أنا مش هتأخر في القاهرة، كام يوم أخلص فيهم القضايا اللي لازم أخلصها وارجع طوالي زي ما قلتلك. لو عوزت أي حاجة رن عليا. هي رفعت عينيها بصعوبة وقالت بصوت مخنوق: توصل بالسلامة. قاسم شال شنطته ومشي للباب وهي مشيت معاه لحد ما وصلته عند باب الشقة. وقف قدامها وبص في عينيها للمرة الأخيرة قبل ما يمشي. مد ايده ليها علشان يسلم عليها وهي مدت كفها برقة. مسك كفها وضغط عليه بنعومة وبعدين رفعه وقربه من شفايفه وطبع بوسة رقيقة عليه وهو مركز في عينيها. نظراتهم كانت خلاص هتخليهم ينفجروا من الشوق. بعدها ساب كفها وحط ايده على كتفها بحنية وقال بصوت مليان حب: خلي بالك من نفسك يا صفا وانا مش هتأخر عليكي. هي هزت راسها وهي بتحاول تسيطر على نفسها وهو بص فيها لآخر مرة وخرج علشان ما يضيعش ميعاد الطيارة. صفا فضلت واقفة عند الباب والعيون لسه متعلقة ببعض وهو واقف بره ورجليه مش راضية تتحرك علشان يمشي. اخدت نفس طويل وقالت وهي بتحاول تداري ضعفها: الطيارة هتفوتك كده. ابتسم لها بخفة وقال بنبرة حنونة: فداك يا صفا. قفلت الباب وغمضت عينيها بتعب ورفعت كف ايديها اللي طبع عليه. اللحظة اللي كانت كأنها علامة حفرت في قلبها قبل ما تكون في ايديها. قلبها كان عاوز يصرخ ويجري وراه قبل ما يسيبها. شمت ريحته اللي لسه سايبة علامة على جلدها واخدت نفس عميق وهي بتحاول تمسك في آخر حاجة ليه. أما هو اللي حس وقتها إن قلبه اتخلع بين ضلوعه. شد نفسه بصعوبة ونزل السلم بخطوات تقيلة وودع الكل من غير كلام كتير. وكان فارس مستني بره بالعربية علشان يودي المطار.
قاسم وقف لحظة عند العربية ورفع عينه للشباك، يمكن تخرج تبص عليه، يمكن تبعت أي إشارة إنه يفضل معاها، لكنه ملقاش منها أي رد. اتنهد بوجع وركب العربية، وكان فارس سايق وبيبص عليه من طرف عينه وسأله بنبرة فيها هزار: مالك يا جاسم؟ أول مرة أشوفك مكبوت كده وأنت مسافر، ده أنت دايما كنت بتطير من الفرحة لما تبعد شوي. قاسم نفخ بحدة، حس كأن الكلام بيكتم على أنفاسه، ورد بنبرة فيها غصة: شكلي وجعت في عشق بنت أبوها الغالية يا فارس، وجع وعرجوي جوه قلبي من وقت ما نزلت من فوق وسبتها. فارس رفع حاجبه وهو بيحاول يكتم ابتسامته اللي ما بانتش غير في نبرة صوته: وكتاب الله كنت عارف انك هتعشقها من وقت ما خناجاتكم ما كانش بتخلص، من يوم ما كتبتوا الكتاب. كمل فارس كلامه بنبرة اهدى شوية وكأنه بيواسيه: صفا زين البنات النعمانية وتستهلك، وانت تستاهلها يا اخوي، وعين العجل انك ما تغدرش بيها ولا بوعدك لعمك. اتنهد بهدوء ورجع راسه لورا وهو سرحان قدامه وبيفكر هيعمل ايه وازاي هيخلص خطوبته من ايناس من غير ما يجرحها او يكسر بخاطرها. وفي الاخر هو بيحترمها ومش عايز يوجع مشاعرها ولا يكسر كرامتها. بعد حوالي ساعة ونص دخل قاسم مكتبه وسط ترحيب الموظفين اللي كانوا مستغربين طول غيابه، وطبعا محدش منهم عارف سبب غيابه الحقيقي، خصوصا انه وافق على طلبه من ايناس انه ما يتكلمش مع حد من المكتب عن موضوع جوازه، علشان هي عايزة تحفظ كرامتها قدام زمايلها اللي فاكرين ان فرحهم خلاص الاسبوع الجاي. اول ما دخل مكتبه قلع الجاكيت بتاع بدلته وعلقه مكانه، وبعدين قعد على مكتبه. خبطت على الباب السكرتيرة نيرة ودخلت ومعاها الملفات اللي كانت متعطلة ومستنية موافقته عليها علشان تخلص. نيرة قالت له هي مبتسمة: المكتب نور برجوعك يا فندم. رد عليها بهدوء وهو بيبص على الملف اللي حطيته قدامه: متشكر يا نيرة. لسه ما كملش جملته سمع صوت باب مكتبه وهو بيتفتح فجأة وبحدة. رفع بصره لفوق ولقى ايناس واقفة قدامه بعيون مولعة. ايناس بصت لنيرة وقالت لها بحدة: سيبيني مع الأستاذ لوحدنا يا نيرة. نيرة بصت لقاسم كأنها بتسأله تعمل ايه، لكنه هز راسه ليها علشان تمشي، وفعلا خرجت وسابتهم لوحدهم. ايناس وقفت مكانها وهي بتبص له بحدة وقالت بصوت متعصب: هي وصلت لكده كمان؟ تيجي المكتب من غير ما تبلغني انك جيت واعرف من السكرتيرة زي الغريب. قاسم بص لها ببرود واتكلم بهدوء وده زود غضبها اكتر: اهدي شوية يا ايناس، ما تنسيش اننا في الشغل والمكتب مليان موظفين وما ينفعش صوتك يبقى علي كده قدامي. كانت بصاله وهي مش مصدقة الكلام اللي بتسمعه ولا حتى الملامح اللي قدامها. فين قاسم؟ فين الحنية والاهتمام؟ فين اللهفة؟ اللي كان واقف قدامها دلوقتي حد غريب. كلامه ونظراته وحتى طريقته بقت جامدة ومختلفة تماما. سألته بصوت مخنوق وهي بتبصله بصدمة: مالك يا قاسم؟ ايه اللي متغير فيك؟ فين سلامتك ولهفتك عليا؟ فين نظرة عيونك لما كنت بتغيب عني يومين؟ وقفت شوية وهي بتحاول تجمع نفسها وبعدين قالت بمرارة: وازاي اصلا قدرت تبعد عني كل ده من غير ما تكلمني ولا حتى تطمن عليا؟ قاسم اتنهد وهو شايفها في الحالة دي وقرر انه يقف علشان يواجهها. قام وقف قدامها وبيحط ايده في جيوب بنطلونه وقال بنبرة هادية رغم اللي جواه: في حاجات كتير حصلت يا ايناس ولازم نقعد ونتكلم. من فضلك كلمي بابا وماما وخدي منهم ميعاد علشان لازم اجيلهم بعد ما المكتب يفضى. في كلام لازم يتقال قدامهم وهم كمان جزء منه. ردت عليه بنبرة كانت مليان قلق وحيرة: لو الموضوع متعلق بالفرح ما تقلقش، انا وماما خلصنا حاجات كتير وحجزنا القاعة، ومهندس الديكور اللي سلمته الشقة خلص كل التعديلات اللي احنا طلبناها، والفرش اللي اخترناه مع بعض هيوصل بكرة. وقفت لحظة وهي بتبصله وبعدين كملت: كرة الدعوة لسه بس ما طبعتهاش، كنت مستنياك نختار التصميم مع بعض اول ما ترجع من سوهاج. كان بيسمعها وهو حاسس بغصة مرة بتخنقه من جواه. هو كان عقله فين ضميره؟ فين آدميته وهو بيجهز نفسه علشان يخلص على بنت عمه اللي دايما كان شايف فيه ابنه اللي محروم منه؟ حتى البنت المسكينة دي هتعمل ايه وهتواجه الناس ازاي بعد ما خطيبها يسيبها بعد 7 سنين خطوبة وارتباط؟ وبس كده، استنوني بكرة ان شاء الله.